شو اليوم لا ام سعيدة لا ام ضريطه، شو ما حد مرت علي اليوم. جوز عندهم خطار. انا اشوف شني. مع الاسف انا جايب ميكابات كلها درجه الاولى على الشرق الاوسط. يا فلك الطنجن شنو هوايش خو مو هواي. فلكيش تفضل تفضل عليك. يا ام ضرطه ام عليوي، تفضل خير، تفضل تعال تفضل. في خطار في طايم هلا، في ناج خطار في طايم هلا، في ناج خطار. بعد بيتي بعد بيتي، استريحا استريحا. هلا بالرزق، هلا بالزرق بالزرق بالزرق. تفضل تفضل تفضل. هلا اليوم بالضيق، هلا بالرزق، هلا هلا هلا. اليوم تكيتن، اليوم انت اللي تكيتن. استريحا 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 خير، استريحا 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 استريحا. طلعت العباس بالقوة خالد مرة. لا لا استريحا استريحا. لا انا ما تعبت اليوم. شلون اليوم ليش؟ انا اليوم غير شكل على البايسكل اليوم. ميكابات الدرجة الاولى على الشرق الاوسط. اكيد درجة اولى؟ يا اخي مو اي يا اخي، يا اخي ما ينحطن حتى ينوكلن يا اخي. ها شوف حتى بلحاتك ينحطن. اي ها شوف حتى بالسالس المضمون. وشويشي وجاي على شغالة. اي وهي. إيه، حباه هنا. هنا. شو عند دكتور انا لا حفافه. مو جالس غيرك، شوف كل ما نجي على شغله تلفنا اياها. لا بس هاي الشغلة. لا لا انت شنو ايش عندك؟ انا شوي ميك اب هنا بالراحة. بالراحة؟ ايوه. لا يا انا طبيب اسنان مو صالون. انا حاعزل، انا بعد حاعزل. عفيه خيا عفيه، هاي مو مال خشم، هاي مو مال خشم. عفيه خيا شنو؟ هاي شو مسوي شيء واحنا؟ هاي ميكابات هاي اصلية. عفيه خيا شنو؟ خلبان، خلبان. فضحتينا خيا. ايش مال هاي؟ منططات ايش بيكن؟ بدون عشا جاياتني ايش مال هاي؟ فرهدتني عم حميده حميده متوسم. ايش مال هاي؟ جناج خطار. راح الميكات 2017. طلع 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 طلع.